إن اللغة العربية الشريفة لها حق علينا حقيق، فمن بعض حقها أن نبلها ببلالها، وأن نرعى قدرها في كل منسوب إليها، وأن نسعى لنجدتها كلما مسها ضر أو حزبها أمر. فلغتنا العربية اليوم وفي عصر أنماط العولمة وغلبة عامي اللهجات وثورة التقانات وانفجار المعلومات وفضائي القنوات والشبكات، رباعها مجفوة وقصاعها مكفوة ورقاعها غير ملتامة ولا مرفوة. بعدما كانت عذبة التغاريد حسنة الألفاظ والمفاريد، رضي بها الأسلاف في المفاخر والمنافح، وصقلوا بها الأذهان والقرائح، وكانت ترجمانا صادقا لكثير من الحضارات المتعاقبة، وكانت سببا لتقارب الأمم التي دخلت في دين الله أفواجا، فتمازجت أذواقهم وتوحدت مشاربهم، وأعلى الدين شأوها ورفع شأنها. فما أهوى سوى لغة سقتها قريش من براعتها شهادا، وطوقها كتاب الله مجدا، وزاد سنا بلاغتها اتقادا. أمة الإسلام، لقد أضحت اللغة العربية لدى كثير من المسلمين اليوم في خفوت، ورياحها الشذية العبقة في هفوت، بما يلح أن ندندن حول ذياك المعين السلسال، ونلج هذا النمير المنهال، لنحيي شقاشق اللغة الهادرة، ونعبر دياجير العجمة الغامرة. فلقد حربنا العربية معانيها اللطاف، وألبسناها ثوب السنين العجاف. ولقد كان سلفنا الصالح رحمهم الله يعنون بالعربية، ويعاقبون صبيانهم على اللحن، ويثيبونهم على الفصاحة والبيان. يقول الفاروق عمر بن الخطاب رضي الله عنه: تعلموا العربية فإنها تنبت العقل وتزيد المروءة. وكتب كاتب لأبي موسى الأشعري رضي الله عنه خطابا لعمر، فبدأه بقوله: من أبو موسى، فكتب إليه عمر: أن اضربه سوطا واستبدله بغيره. الله أكبر، ويا لله ما أعظم غيرتهم على لغة القرآن، فلله درهم.